خوتي خواتاتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رجعنا لكم فيديو جديد عاوتاني، نعاودو لكم واحد القصة كلشي كيعرفها وانما ما كيعرفوش الحقيقة ديالها. قصة كاملين كتعرفوها ديال المراة مسكينة اللي اغتصبوها واحد السيد ذو نفوذ وجاه وسلطة ومال، عنده الصرف، عنده الفلوس، عنده ال pouvoir. سنين هو كيغتصب في هاد المراة، كيتعدى عليها وكيتكرفس عليها، حتى واحد ما وقف مع هاد المراة الا جارها مسكين. جارها وقف معها وساندها ضد داك السيد اللي تسلط عليها واغتصبها بحكم الجوره. alors من بعد دازت ايامات، هذيك المراة ولدات ولد لاقيط حرامي، بمعنى ولدات بنيه، بالاحرى ولدات بنيه. alors شنو غدير البنت؟ كتكبر كتسول على باها. الام ما قدراش تواجه داك السيد اللي كان كيغتصبها ذو نفوذ وسلطة وجاه. فين من غادي تلصقها؟ قالت اجي نلصقها في الجار اللي جا عاوني. وشوف العيالات عاون بنادم. كنظن كتفهموني على من داوي انا. المراة اللي تغتصبات راه هي الجزائر، l'Algérie، واللي اغتصبها هي فرنسا، وجارها اللي وقف معاها الله يكثر خيره هو المغرب، Maroc. والحراميه اللاقطه اللي بلا اب ولا نسب ولا كواغط ولا، هي البوليزاريو، لقيطه بين قوسين، حرامية زعما ما عندهاش البوي، فهمتي؟ هذا هو ال plan، هذا هو ال plan ديال الجزائر وديال البوليزاريو. لي شي البوليزاريو غير الجمهور ديال الرجاء ياكل بوليزاريو، غير الجمهور ديال الرجاء، بلا ما نقولوا كما قال المكناسي نقمروا عليهم ب2 المليون. راه غير الجمهور ديال الرجاء ياكل بوليزاريو، وبلا جمهور ربع ساعة المغرب دمر بوليزاريو، ربع ساعة بجوج طيارات ديال ال F-16 وبخمسه المدافع ديال 108 ملم. راه ما كاين لا جبال لا تضاريس لا فين تخزان لا والو، راه غير الصحراء، راك en face مع المدافع المغربيه. وكنعزي بهذه المناسبة هذه الشعب الجزائري على وفاه الرئيس بوتفليقه. حنا ما عندناش مشكل كمغاربه مع الجزائريين، حيت هما شعب مضحوك عليهم من طرف الجنرالات اللي حاكمين الجزائر. alors تنوجهو تحية للشعب الجزائري، تنقولوا ليه نوض يدوي على حقه ويدوي على راسو وما يلهيوهكمش. دابا راه بوتفليقه مات الله يرحمه، واخا ما كانش داير مزيان، المهم الله يرحمه ويرحم جميع امه محمد. بوتفليقه مات، الجنرالات راهم فورطه، كيفاش غاديروا يتخلصوا من هاد الكارثة هادي؟ كيفاش غاديروا يوجدوا رئيس جديد تيخدم المصالح ديال الجنرالات؟ alors غادي يلهيو الشعب في شي حرب وهميه، في شي تخربيق، في شي صداع، شي نزاعات اقليمية مع المغرب، بوليزاريو مول كذا. هادشي اللي واقع دابا في الكركارات ولا الكركارات ولا سميتها في هذيك الحدود. حنا نمشيو كاع هذيك الحدود ماشي مش الانسحاب ديال المغرب، راه جا بعقل. المغرب عارف شنو، شوف، القافلة تسير والكلاب تنبح. المغرب عارف عنده بعد ما ندويش معاه راه في نص ساعة نمحيه. انا تنتبع القانون، الامم المتحده، الانسحاب، الدبلوماسية والسياسة الخارجية بزاف ما يتقال. المهم كنتمنى من الشعب الجزائري يعاقب القالب ويدار على حقه، وكنتمنى من الجنرالات ديال الجزائر يجمعوا ريوسهم. ابارك عليكم، ضربتوا الصرف في الصفقات ديال الاسلحة وكذا وهادي، وبارك عليكم، صافي عمرتي كرشك شبع، رجع اللور، خلي الناس تخدم البلاد، خلي الجزائر تزيد لقدام اصاحبي. وتي الجزائر لاباس عليها، عندها البترول، عندها الغاز اصاحبي، وباقيين ما تي الديور ما مسبوغين، شي l'autoroute ما دايزاش. اشنو ها كيفاش الجزائر لا ما عندهمش الرئيس؟ لا واحد لا ما عندهمش الرئيس. بوتفليقه ميت شحال هذا صاحبي، بوتفليقه ميت. ودابا راهم دابا هذا هو الصداع اللي نايض في الجزائر، انهم تيقلبوا كيفاش في الكواليس، الطبخة ديال الكواليس، يديروا رئيس جديد بلاصة بوتفليقه يخدم مصالح، sinon غادي تنوض حرب اهليه في الجزائر وغادي يدخل الجيش وغادي يولي حكم عسكري كما كاين في مصر ديال السيسي دابا، وغادي تزيد تولي الامور من سيء الاسوء في الجزائر. ما تزيد تكفس عليكم الجزائريين، خوتي الجزائريين، جنرالات خرجوا عليكم، شي مظاهره سلمية، شي مظاهره كما بغيت ديروا، المهم شوفوا شي plan تفكوا هذوك الجنرالات هما اللي خارجين عليكم. اما حنا كمغاربه كنرحبوا بكم كشعب جزائري، حنا راه عندنا اصلا اصول معاكم وعندنا تاريخ معاكم، حنا راه شعب واحد. ولا اله الا الله محمد رسول الله. السلام عليكم. السي الاحمر، بغينا نبينوا النقط علاش. حيت الناس بزاف كدوي كيقول لك المغرب انسحب وكذا. المغرب ما انسحبش، المغرب رجع طبق الاوامر، وماشي اوامر، طبق القانون والسياسة الحكيمة ديال صاحب جلاله محمد السادس نصره الله، انهم ما يزيدوش يفتعلوا حروب. لا، مهم حنا نرجعوا وهما يبقاو لهم سوقهم هذاك. المهم حنا تنوريو للمجتمع الدولي بان المغرب كيحترم السياسة، كيحترم السيادة ديال الامم المتحدة وديال القرارات الدولية، بالرغم من الاستفزازات ديال الجزائر وديال البوليزاريو. والله لا تبقى فيا بوليزاريو 600 ولا 600 الف واحد اصاحبي، نتوما منوضين الروين هادي اصاحبي، عندكم جوج مدافع وثلاثة ديال المكحلات. والله العلي العظيم راه قلت لك غير الجمهور ديال الرجاء تياكل بوليزاريو. اما الجزائر والتسلح وسباق التسلح والهضره ديال الاعلام ما تنتيقوش فيها، راه السلاح ديال روسيا اللي عند الجزائر كامل périmé. حنا راه بلا ما ندوي راه فرنسا وامريكان الساط. السلام عليكم. منبت الأحرار، مشرق الأنوار، منتدى السؤدد وحماه، دمت منتدى وحماه، عشت في الأوطان للعلا عنوان، ملء كل جنان ذكرى كل لسان، بالروح بالجسد هب فتاك لب نداك، في فمي وبدم هواك ترى نور ونار، إخوتي هيا.